حاول بعض الأشخاص العبث مع أفراد الحرس الملكي بطريقة مزعجة للغاية، حيث قام بعضهم بالاقتراب من الجنود ومن خيولهم، ولكن على الفور نالوا ما يستحقون بسبب هذا التصرف الغير مناسب. ونحن هنا اليوم في هذا المقطع سوف نعرض عليكم بعضا من هذه المقاطع التي سوف تنال إعجابكم بكل تأكيد. ولكن قبل البدء لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلك كل ما هو جديد. هيا بنا نبدأ. كانت تحاول هذه المرأة الاقتراب من الحصان الخاص بهذا الحارس، وذلك عن طريق إعطائه بعضا من قطع السكر. كان من الواضح على هذا الحصان أنه يرفض تناول السكر، مما يؤكد على أن هذه الخيول يتم تدريبها بطريقة مميزة. من الضروري الحفاظ على المسافة الشخصية لكل شخص، وضرورة عدم الاقتراب من أي شخص بطريقة مزعجة، وهذا ينطبق أيضا على أفراد الحرس الملكي. كما هو واضح أمامك، كانت تحاول هذه السيدة الاقتراب من هذا الحارس، مما كان يسبب له إزعاجا كبيرا، وكان يواجه صعوبة في محاولة الحفاظ على أداء عمله في هذا الوقت. وعلى الفور تدخل أحد أفراد رجال الشرطة لكي يمنعها، وقام بالاعتذار له والابتعاد عنه في النهاية. هؤلاء الفتيات كانوا يقفون أمام هذا الحارس ويحاولون استفزازه عن طريق محاولة معرفة اسمه الحقيقي، ولكنه كان لا يرد عليهم، وكانوا يسببون له الكثير من الإزعاج. وعلى الرغم من ذلك كانوا يحاولون الحفاظ على هدوئه وأداء واجبه في الحراسة على أكمل وجه، بالرغم من المحاولات العديدة في مضايقته. ولكن في النهاية جاء رجال الشرطة في الوقت المناسب وأدركوا مدى استياء هذا الحارس، وعلى الفور قام رجل الشرطة بالتحدث مع الفتيات وإخبارهن بضرورة الابتعاد، وأن هذا الأمر مزعج ومن الممكن أن يعرض هذا الحارس للعقوبات، مما سبب إحراجا شديدا لهؤلاء الفتيات، ولهذا قمنا بالابتعاد على الفور. هذه الفتاة الأخرى كانت تتراقص أمام هذا الحارس بهذا الشكل، مما كان يسبب له إزعاجا كبيرا جدا، وكانت تحاول لفت انتباهه. وعلى الرغم من ذلك كان يحاول الحفاظ على هدوئه حتى نفذ صبره وقام بالتحرك من هذا المكان، مما جعل الفتاة تشعر بالخوف والحرج وتبتعد هي الأخرى على الفور. حاول هذا الشاب الاقتراب من الحصان الخاص بهذا الحارس، وكان يحاول الإمساك بالحزام الخاص به، وعلى الفور كان يظهر هذا الحصان الغضب الشديد، وفي نفس الوقت ظهر هذا الشيء على الحارس أيضا، مما جعل الحارس يصرخ بصوت عال على هذا الرجل ويأمره بالابتعاد وعدم لمس الحصان الخاص به. كان يحاول هذا الرجل المرور من خلف الحصان، وكان يشعر بخوف شديد جدا، لأنه من الممكن أن يتعرض إلى ركلة خطيرة جدا من قبل هذا الحصان. ولكن من حسن حظه أنه استطاع المرور في الوقت المناسب قبل أن يتعرض إلى ضربة مؤلمة وخطيرة. هذه المرأة هي الأخرى تم الصراخ في وجهها بهذا الشكل الذي كان يسبب لها خوفا شديدا، حيث إنها كانت تقف في وجه هذا الحارس وتمنعه من المرور في طريقه الخاص به، وربما كانت ستتسبب في عرقلته. ولكن على الفور قام الحارس بالصراخ في وجهها، مما جعلها تبتعد من أمامه. في هذا المقطع يظهر لك كيف أنه كأنك في عدد كبير من الأشخاص أمام هذا الحارس الملكي، مما كان يسبب له الكثير من الإزعاج، وفي نفس الوقت كان يواجه صعوبة في أداء عمله والقيام بحراسته على أكمل وجه، ولهذا تدخلت الشرطة لإبعاد هؤلاء الأشخاص على الفور. انظر أيضا إلى هذه المرأة التي كانت تحاول التقاط هذه الصورة لهذا الحارس الذي كان يقف في موقع الحراسة الخاص به، ولكنها اقتربت منه بطريقة شديدة جدا، كما لو كانت تحاول التقاط هذه الصورة مع أحد أصدقائها. ولكن على الفور ابتعد الحارس من أمامها وقام بالصراخ عليها، مما جعلها تدرك أن هذا التصرف غير مناسب، وكان لابد من عدم القيام به من البداية. كان يقف عدد كبير من السياح في هذه المنطقة، مما كان يجعل الحارس الملكي غير قادر على المرور في طريقه بطريقة طبيعية، ولهذا قام بالمرور من بين هؤلاء الأشخاص بهذا الشكل، مما يؤكد على مدى الاستياء الذي كان يشعر به في هذا الوقت أمام هذا الحشد الكبير من الناس.
هنالك البعض الذين يتبعون القواعد ويلتقطون الصور مع أفراد الحارس الملكي ويتركون مسافة بينهم وبين الحارس، ولكن هذا الشاب كان مزعجا للغاية، حيث إنه قام بالوقوف جانب هذا الحارس وقام بأداء بعض الحركات المزعجة، مما جعلت الحارس يشعر بغضب شديد وقام بضرب قدمه في الأرض بقوة، مما سبب فزعا لهذا الشاب وقام بالابتعاد على الفور. في هذا المقطع كان يحاول هؤلاء الشباب أن يطلبوا من هذا الحارس الابتسامة حتى يتمكنوا من التقاط هذه الصورة معه، لكن قام هذا الحارس بالتصرف بطريقته المناسبة وهي تجاهلهم وعدم الرد عليهم، وذلك بسبب أنهم أشخاص مزعجين للغاية، وقيام الحارس بالابتسام بهذه الطريقة التي كانوا يرغبون فيها واحدة من الأشياء الممنوعة أثناء تأدية الخدمة. لم يكن يدرك هذا الرجل أنه يقف في المكان الخاطئ، وذلك بسبب أنه كان يقف أمام هذه المسيرة الخاصة بهؤلاء الحراس في الجيش الملكي، وعلى الفور قام أحد هؤلاء الأفراد بإزاحة هذا الرجل والاصطدام فيه للتعبير عن خطأ تواجده في هذا المكان وضرورة عدم تكرار هذا الشيء مرة أخرى من جديد. حاولت هذه المرأة الاقتراب من هذا الحصان والإمساك بالحزام الخاص به في محاولة لالتقاط صورة فريدة من نوعها، ولكن على الفور قام الحارس الذي كان يمتطي هذا الخيل بالصراخ عليها بقوة لتنبيهها بضرورة عدم الإمساك بهذا الحزام وضرورة عدم الدخول داخل هذه المنطقة. كانت تعتقد هذه المرأة أن التقاط صورة وهي تلمس الحارس سيكون أمرا عاديا ولا أي مشكلة فيه، ولكن على الفور قام هذا الحارس بالصراخ في وجهها بقوة مما جعلها تشعر بالخوف والفزع، ثم قامت بالابتعاد على الفور وندمت على ذلك. هنا في هذا المقطع كان من الواضح أن هذا الرجل سوف يلتقط صورة فقط أمام هذان الحارسان، ولكن قام بعمل شيء غريب جدا، حيث قام بالرقص أمامهما بطريقة مزعجة جدا مما سبب لهما إزعاجا شديدا، وعلى الفور قام أحد الحراس بتوبيخ هذا الرجل وأمره بالابتعاد ومغادرة هذا المكان على الفور قبل أن تتم معاقبته. كان يحاول هذا الرجل التقاط هذه الصورة من أمام أفراد الحرس الملكي أثناء مسيرتهم، ولكن على الفور قام أحد الحراس بالصراخ على هذا الرجل ويأمره بضرورة الابتعاد على الفور من أمامهم. قامت هذه المرأة بعمل شيء تسبب في الكثير من الإزعاج لها ولكل شخص كان يوجد من الزوار، وفي نفس الوقت لهذا الحارس الذي كان يقوم بتأدية الخدمة في هذا اليوم، حيث قامت بإلقاء القفاز الخاص بها بالقرب من هذا الحارس في محاولة للاقتراب منه والتقاط صورة معه، ولكن كان يمنعها الحارس في محاولة للحصول على القفاز وكانت غير قادرة على الحصول عليها. وبعد وقت جاء أحد الأشخاص المسؤولين عن الحراس وقامت بوصف ما حدث له بعد أن عرضت نفسها لموقف محرج، حيث قام بتوبيخها على إلقائها للقفاز بالقرب من هذا الحارس، ثم بعد ذلك دخل هذا الرجل وقام بإحضار القفاز لها وأخذته وغادرت في النهاية. هذه المرأة هي الأخرى كانت تقف في الطريق الخاص بهذا الحارس الملكي في محاولة لالتقاط صورة، ولكن قام هذا الحارس بدفعها بقوة شديدة، حيث كانت على وشك السقوط على وجهها على الأرض، مما يؤكد على أنها لم تقم بعمل هذا الشيء مرة أخرى من جديد إطلاقا. أثناء محاولة الاقتراب من أفراد الحرس الملكي كان يحاول أحدهم غلق الباب، ولكن على الفور اقترب أحد هؤلاء الأشخاص السياح من الباب وقام الحارس بالصراخ على هذا الشخص بقوة ويأمره بالابتعاد من أمام الباب، مما تسبب في فزع هذا الرجل بهذا الشكل المضحك. كانت تحاول هذه المرأة الإمساك بالحزام الخاص بهذا الخيل لكي تلتقط صورة معه، ولكن على الفور لم ينتظر الحارس القيام بعمل هذا الشيء وقام بالصراخ عليها بقوة وأمرها بضرورة الابتعاد وعدم لمس الخيل الخاص به. ما هو أكثر موقف نال إعجابك اليوم في هذا المقطع؟ أخبرني في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك في القناة. إلى اللقاء.